من مصطفى محمد رسول الله سيد الاولين سيد الاخرين سيد الظاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين أرى كل إنسان مني بمحبة فكل وليلة وصاخ بلائي النبي محمد صلى الله عليه وسلم رسول محمد صلى الله عليه وسلم تبصروا أننا وسيلتك الكلا سجايا رسول الله أحمد سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله صلى الله عليه وسلم سجايا رسول الله أحمد فوق لا إذا سئ منكم خيرا لم ينعني يزا بديء سجايا فهو بذل ولا أذى ومن ولا من وتقو ولا قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى النبي محمد المصطفى وصفوا من أجل قرباه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه والله أكرمه للناس أجمعين حتم الرسالة ما أغلى وعلاه فديناه النبي محمد فديناه بالأرواح لو كان يفتدى فكل به بعد الضلال قد اهتدى محمد